طلبية السعودية نادرة وما بتتفوت بنوب. والله عم تحكي مزبوط يا حجي، هيك طلبيات بنوب ما بتنتلف. والبضاعة لازم تنشحن على السعودية خلال شهر من تاريخه. بقى شلون همتك؟ ابشر حجي، شو بدك بيصير؟ لعيونك على الموت. شو اللي سمعته؟ يخرب بيتكم، يخرب بيتك يا حجي. الشغلة مو بس بالحكي يا شاهر، هيك كمية مو سهلة منوب. هذا من عدا طلبات الشام والعراق والأردن اللي متفقين عليهم. يعني الشغلة بدها هز كتاف عن حق وحقيق. حجي أنا من إيدك هي لإيدك هي، ومستعد أشتغل ليل نهار وأعمل المستحيلات بس مشان بيض وشي قدامك. يعني اتكل على الله وابعت للتاجر بالسعودية وقول له إن الطلبية بتكون جاهزة بالوقت المحدد. اتكل على الله حجي، وابعت تلغراف على السعودية من نهار بكرة. بس قلت لك شاهر، الرزق اللي عنا بكفي الطلبية؟ أنا من اليوم رح أحسب كل كميات القشر اللي بتطلع عنا بالأرض، وإذا كانت أرزاقنا ما بتكفي وما بتوفي بالغرض مو مشكلة، رح نلملم على الحارة كل القشر اللي بيطلع بالغوطة. بري عليك، بري عليك يا شاهر، هذا الحل المناسب. وبيوم وليلة رح نشتري كل قشر ببيلة وبيت سحم وعقربة وجرمانة والليحة وسقبة وحموري وعربين ويلدا والست زينب، وإذا احتاج الأمر رح نشتري كل منتوج الحبل اللي بيطلع من المزة وداريا. برافو عليك يا شاهر، برافو، انت فلهوي شاطر وما بينخاف عليك. المهم حجي، من اليوم لازم ندفع رعابين للخلق مشان يوردونا القشر اللي عنا دغري. الله يرضى عليك يا شاهر، الشغلة ما بدها تراخي، بدي همه، بدي نشاط، بدنا شغل. ولو يا حجي، عهدا علي قدام الله وقدامك، ما نام ولا كن لتوصل طلبية كاملة للسعودية. هيك بدي اياك، الله يرضى عليك. على عيني، انت بتهمل، الله يتقبل. السعودية صاحبة واحدة لك. يا أولادين الكلب، جيتوا لعندي برجليكم. هذا ما بضوعكم ما بكون اسمي قدري. تعال معي يا شاهر. قدامك حجي. حجي يعني من بعد اذنك اذا بتسمح لي، يعني طالما الشغل زيادة علينا فليش ما بنجيب القادري يشتغل مع الفتالة على البلغة والبقر بتعرف قلبي. الله يرضى عليك، الله يرضى عليك يا شاهر، لا تجيب لي سيرته منوب. انا لولا خوفي من الله لكنت خليته يقضي كل عمره بالحبوس. هذا ولد سرسري نواصي ولي الامانة. طيب عسى من الله انه يعقل ويتوب على ايدك حجي. ولك يا ابني واحد مثل حكايته لا بيعقل ولا بيتوب. والله بعرفك قلبك طيب يا حجي. قلت لك لا بقى تجيب لي سيرته منوب، والحكي بيني وبينك حتى على خدمة البقر ما راح اخليه. بس انا عم استنى لتهدى الامور شوي، ساعتها بدي اكسر رجله اذا بيجي على الارض. هذا واحد قليل امانه. حجي فهمني شو عامل معك. مو بالضرورة تعرف يا شاهر، الله امر بالسترة. المهم انا عملت اللي بريح ضميري. هيه مثل ما بدك حجي، على راحتك، تفضل. شرف، تفضل. شو علي يا حاج؟ بدك تكسر رجلي على الارض؟ طيب طيب. شرف حجي. خلي المفتاح معك. معي؟ ليش يضل معي حجي؟ من شان تتصرف وتدفع لاعبين القشر والحبال يلي رح تشتريهم من الضيعة اللي ذكرت لي اياها. مشان مو كل ما بدك مصاري تطرق مشوار لعندي على الشام. ما اختلفنا يا حجي، بس المصاري هم، والله هم على صدري. وكل الله يا ابني، وكل الله. بدك تصير صاحب مسؤولية، بدك تحاسب وتقبض وتقبض العمال والشغيلة وخلافه. أمرك حجي، أمرك. ومن اليوم ورايح أنت بذاتك بدك تلم ثمن الغلال والأرزاق وتصير الآمر الناهي بالأرض. ربي يديمك يا حجي. أنت أهل الثقة يا ابني يا شاعر. لك ربي يديمك ويخلي لنا إياك، بس يا حجي أنا قصدي هلا مو وقت البسبسة، أنا شغلي بالشام لفوق راسي، فبدي منك تحمل عني هم الأرض والأرزاق كلها. إن شاء الله بصير خير حجي، إن شاء الله. وتعتبر حالك هون بدالي، يعني بتقبض وبتقبض وبتبيع وبتشتري. اعتبر حالك كأنك موجود تماما حجي، والله يقدرني لبيض وشي قدامك يا رب. هذا مفتاح شو يا غالي؟ مفتاح خزانة مصاري الحجي. يوه، وليش ليعطيك مفتاح الخزنة؟ رجاها صلي على النبي لفهمك، فوتي. اللهم صل على النبي، بس مال الناس موكل عليه ابليس، ربي يطعمك الحجة تروح ترجع له هالمفتاح. ما حسنت يا رجاها، والله ما حسنت، خجلني. الله يرضى عليك يا شاهر، هي الشغلة ما بدها خجل، ليش لحتى نحمل هم المصاري؟ لك أنا معك يا رجاها، والله معك، والله والاسم والله ما بدي إياه المفتاح، بس الحج يضل يزن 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 علي لحتى أقنعني، وقال شو؟ المتريس لازم يشرف على الأرض ويمسك الأرزاق والأغلال كلها ويقبض ويقبض. أنا خايفة يا شاهر، خايفة يكون الحج بكر عم يجربك ويصير فيك مثل ما صار بالقادري. شلون يعني؟ يعني ما بعرف، ما بعرف. ليش القادري شو عامل؟ ما بعرف. لك شلون ما بتعرفي؟ انت عم تقولي خايفة يصير فيني مثل القادري. رجاها احكي، بتعرفي شيء ما بدك تقولي لي اياه؟ لك شو نسيت يا شاهر؟ ما الحاج بكر بلسانه قال انه القادري اخر مده ما كان امين معه، شو نسيت؟ حسبي الله ونعم الوكيل، ورب العزة سألت الحج 1000 مرة ليش قال له على القادري؟ ما كان يقول لي. الحاج بكر قلبه من الله وما بيحب الفضايح، لهيك حب يستر على الزلمة. شاهر ربي يرضى عليك، فتح عيونك 10 10 ودير بالك على المصاري، يعني نفس أمارة بالسوء والشيطان ما مات. اسمعوني شو بدي احكي منيح يا رجال. قول معلم. ما بدي البلغة توقف عن الشغل لا ليل ولا نهار، بنوب بنوب بنوب. بأمرك معلم. ابشر لعيونك معلم شاهر، ونحن رجالة يا متريس. حلو.